السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتلاقاو اليوم باش نتكلموا غير فقط على سقيع واللي ما هو الشجيع حمدي، نظرا par rapport للاجابة تاعو اللي كي من بعد بوستاها باش يجاوب الناس اللي انتقداتو. معايا اختي هي اللي تعطي لكم كاع، ماشي بحوث ولا الناس كامل تكلمت فيه ولا اخر، تعطينا ملخص على شكون هو وعلاش هكاك تقلب في الموقف ديالو، ومن بعد كنحلوا الامر من ناحية اخرى. مساء النور. السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير. حسب يعني المعلومات اللي يعني المتداولة في صفحات كثيرة، يعني ماشي يعني نقولوا اختراع ولا أنا زعما درت بحث خارق للعادة، هي معلومات متداولينها عدة أطراف، لأنه الحمد لله ظهر أنه الحملة تاع سنتين ونصف يعني من محاولة كشف هذا الناس الدخيلة عن يعني على الجزائر بدأت تأخذ بثمارها ولله الحمد. كما يقول لك الوعي أصبح منتشر أكثر. هذا حمدي شقيع منتحل اسم، وهذا شيء خطير جدا، يعني الاسم تاع العائلة تاعو ماشي هو، حتى وصلوا ناس تحداوه قالوا له اذا كنت صح ورينا كما يقول لك الاسم تاعك اللي مكتوب في جواز السفر، يعني وصلت حتى لهذه الدرجة. هو منتحل اسم لشخصية، شخصية عائلة معروفة ثم عندهم في الاسكندرية، شخص يعني كما نقول لك عائلة غنية، عائلة بكوات، عندهم مزارع وكما نقول لك ربي فتح عليهم في الرزق. منتحل الشخصية تاعهم باش يكون عنده plus de كما يقول لك crédibilité هنا في الجزائر. نقولوا للشهادة تاعو، الشهادة تاعو هو عنده مستوى اعدادي اللي هو l'équivalent تاعنا هنا في الجزائر neuvième année. دخل هما في ثم يقدروا يدخلوا بالمستوى تاع neuvième bac، اللي ما جابوش الباك، اللي ما تحصلوش على شهادات عليا، عندهم شيء تشبه الجامعة التكوين المتواصل تاعنا، هي يقولوا لها الجامعة المفتوحة في مصر، لكن الفرق بينها وبيننا انه حنا جامعه التكوين المتواصل بدوام كامل، يعني كيما الجامعة يقراو كل يوم. في مصر لا، كل اختصاص عنده نهار يقراو فيه. هو دار اختصاص الاعلام، وبهذيك الشهادة اللي هي ليست شهادة جامعية وما عندهاش اصلا، ما يعتبرش même قرا في معهد، يعني قرا في جامعه مفتوحة، يعني اقل حتى من المعهد. يجي للجزائر يخدم في قناة الشروق، كيما نقولوا يدي بلاصة تاع ناس متخرجين من الجامعة الجزائرية ومساكن قراو وتعبوا بهذه السهولة، ويصبح عنده هذا المساحة الكبيرة وهذا كيما يقول لك la notoriété في الاعلام، شيء غريب. en plus يولي يعطي حقه، يعني لنفسه الحق انه يحلل الشخصية الجزائرية، يحلل العادات والتقاليد الجزائرية، يحلل كيما يقول لك حتى الشخص الجزائري كيفاش يفكر. وصل يستهزأ بالانسان الجزائري في وسط حصة كلهم اعلاميين جزائريين، ولا واحد قدر يقول له تلت الثلاثة كامل. لا، ماشي اعلاميين جزائريين. كانوا مع حاضرين في الحصة. كانوا des chroniqueurs، كل واحد مستواه ومستواهم هابط. ماشي même pas اعلاميين. مستواهم هابط. يوصل للاسف من دون ذكر اسماء. يعني سامحوني على الكلمة، توصل الوقاحة به انه يشبه الجزائري، قال لك الجزائري زي المرأة الحلوة جدا اللي مش لاقية من زمان حد يقول لها انت حلوة. واش معناها؟ محسوب احنا مكبوتين ولا شعب مكبوت ولا oui apparemment. يعني لا وحاجة يبدو اننا مكبوتين والكبت حياكل منا حتة. والحاجة اللي يعني حبست لي راسي الحضور اللي كان معاه، ولا واحد فهم ولا واحد يقدر يقول له واش معناها. هي اختارت صح اختي في ال direct، والله ما تركزي. تركزيش، ما ركزوش معاه. ومن بعد مش ما ركزوش معاه. ومن بعد راح ينتقد الشخصيات الجزائرية، وصل حتى شخصيات يعني كيما يقول لك يعني c'est très très grave. وصل حتى يضحك يقول لك الو المخابرات الجزائرية كان يمعني على حمدي شقيع، على محمود حجازي، محمود ابراهيم، انتم مش عارفين انهم مخابرات؟ ويضحك، يضحك في فيديو يضحك، يعني عيب عيب. وصل تجرأ الحاجات بزاف. هذيك عندها اصبي واحد اخر في نفسية الانسان، يعني خصوصا الانسان كيما حمدي شقيع. ومن بعد واش وصلت به الوقاحة ولا يهضر بواحد le ton تاع شغل انا خبير، انا مكسر السمكة وديلها. ومن بعد يدخل روحه في امور بعيدة عليه، يدخل روحه في ال conflit الجزائري المغربي، يدخل ولي يدير des directs، ولي يدير des يلاقي ناس. انت شكون عطاك هذه المساحة؟ ثانيا ماهوش يخدم في القنوات الاعلامية، كيفاش راه عايش؟ يعاود يعمل، c'est vrai، même في القناة هذيك اللي ذكرناها ما devrait pas نذكروها، mais ما خلاص وقيلا ما ولاش نتعاقد معاهم. يعطيك الصحة. منين راك تصرف؟ كيفاش راك قاعد وكيفاش راك en plus؟ ولا كوي business، ما عارفين كي يجوا لهنا يبزنس. ثانيا كيفاش عباك كي يجوا avec des salaires forts. على بالي لا، كيفاش يفتحوا لهم الابواب تاع الوزارات، يفتحوا لهم الابواب ويولوا هما porte-parole تاعنا، بحال احنا ما عندناش اعلاميين. بصح على بالك اختي يبدو انه كاين واحد recommandé، شتي هذيك تاع recommandation، واحد recommandé وضمن لهم، عطى لهم ضمانات بلي هذا الانسان يقدر يساعد، هما يعني بنيه حسنه لا اشك في ذلك، ولكن. ما عندوش مستوى هذيك، وبعد اكتشفوا ايوا انت يجيبوه في الجامعة تديروا محاضرات. انا عندي ماستر، شحال من مرة نروح الجامعة تاعي، الاساتذة تاعي يعرضوا لي، يقولوا لي ما عندكش الحق تقري، تامني؟ و même en tant que vacataire ما صحتليش، تامني؟ بلا دراهم وما صحتليش. انا هل سيفيد شجيع احسن مني؟ نعم يا اخي، انا قرينا. اعلام، انا وانت رانا خريجين اعلام وتعرضنا نفس الشيء. والله العظيم vacation يا اختي باطل، والله ما حبوا يدونا. كل واحد ورزقه. والله la vacation، والله ما كان والو، ما حبوش يدونا. شوفي، كل واحد ورزقه. يقول لك حطي ال CV تاعك، وبعد والله العظيم كل ميت كل ميت. قرينا انا وياك اعلام، لا لا. عادي عادي. نعم. قرينا انا وياك اعلام وعلى بالنا تعرضنا نفس معليش. الاشياء، الحمد لله على كل. رانا مئات، ما راناش غير انت ولا. يعني كيما نقول لك، و surtout حنايا الصحفيين، كيما قلت لك، المتخرجين من الجامعة. انا وباش يعرفوا البعض من اللي يدخلوا القنوات والاختصاص تاعهم غير الانتقاد. شوفوا، ما كان لا نحلف وما نقولش بلي عمري في حياتي لا تقاضيت اجر دورو فلس، سبحان الله، لا على مقال كتبته في جريده، لا على اي عمل صحفي درته، سبحان الله. حتى كي نكتب مع الجرايد نكتب باطل. هذوك يجوا يقولوا لي حبيتي ديري ال buzz ولا حبيتي تعرفي بروحك ولا حبيتي تخرجي للناس باش تعرفك. يا خويا، انا ما نسحقش هاد الامور هذوما. انا au contraire انسانه نحب ننبه برك، ها وصلنا ننبه هاي الناس. كما قالت اختي، عندها عامين ونص ملي بدات تزغرت عليه. وعلاش تزغرت عليه؟ كما يقولوا تهضر عليه، لماذا؟ لانه هو جابها لعمرو. هو هذا حمدي سقيع كان في الاول normal عادي، جابوه مقدم تاع اخبار وكذا. انا je suis pas contre، ما نكذبش عليكم. كيما حنا يقدر يروح الجزائري persévérer ثما، ي percer ثما، ما على باليش، عندنا جزائريين ثما في التمثيل، في كذا. ولكن انك تجي ومن بعد كتقلبها، تخرج من القناة ولا ما باش واش كاين تعاقد خارجي ولا، ومن بعد كتولي تهضر في عادة الناس. ودوك نقول لكم انا السبب اللي ازعجني حقيقة في سقيع ماشي c'est le contenu، c'est المحتوى. دوك اختي تكمل كاع واش عندها معلومات على هذيك العائلة تاع الاسماعيلية وكذا، ومن بعد هي كي تكمل l'aspect هذاك، انا ندخل في l'aspect اللي على جالو j'ai parlé. انا مانيش حاب، انا ما نذمش الناس وما نتسببش في اذيتهم ولا كذا، ولكن انت اللي جبتها لعمرك، انت جبت الدبله كرمك كما يقولوا. لا، وراح نهضر بعض العبارات بالمصري، ما تبدوش تقولوا هذيك تاع راكي متاثرة بهم. انا متخصصة في الشان المصري منذ 2007، donc نعرفهم très bien. كي تجيبي وحاجه باش تعرفوا شؤون تاع بلد ما، لازم تعرفوا اللغة تاعهم ولا اللهجة تاعهم. المهم كملي اختي في السياق تاع واش قالوا الناس كامل، ومن بعد ندخلوا في الحتة تاعنا حنايا. راهم الحمد لله كاين حتى جزائريين مقيمين ثم في مصر تكفلوا بالمهمه هذه تاع انهم يديروا البحث. شفت هذاك الطبيب وكاين متزوجة مصري ثم. متزوجة مصري، جزائرية متزوجه. راحوا حتى soi-disant وين هو قال لهم نسكن، واحد ما يعرفوه، ما يعرفوش، ما يعرفوش. bizarre. bizarre، très bizarre. راحت جابت هذيك الطفله، جابت حتى les cartes تاعو تاع الجامعه، جابت اسمه، جابت كلش. تما c'est très facile في مصر، يعني ما تحتاجيش. non، c'est très facile، ان شاء الله، غير c'est très ثانيك c'est très critique. bien sûr، قالت لك. parce que هي تعيش تما، سناي وضحي، ماشي رحنا نجسوا عليهم، هي تعيش تما، راحت سقسات على السيد. زوجها ساعدها. voilà، وزوجها المصري، مصري زوجها. ايه خلاص، لا لا، باش نقولوا ما راحوش في اطار زعما تاع كيما نقول لك جيمس بوند ولا مراة. voilà، جزائرية مقيمة تما متزوجة في المصري، يكثر خيرها، راحت سقسات normal. يخدم في الجامعه. voilà، هي تخلى الشقه، قالت علاش الناس تهضر عليها، ومن بعد اكتشفت هذه الامور اللي قالتهم اختي. اكتشفت des trucs، قالت لك السيد ما يعرفوش، شغل داير حياة كيما نقول لك double. doublée. مضاعفه. يعطيك الصحه. وكل دقيقة يجبد انا كذا، انا ومزارعنا ومش عارف ايه. علاه؟ t'as pas besoin دير هذاك. لا لا، والطبيب هذاك، الطبيب اللي هدر في الاول قال له باللي احنا في مصر نخدموا بزوج حاجات، يخدموا بالاسم الثلاثي ويخدموا بالاسم الخماسي. هو هذا سقيع او شقيع، هي شقيع، هي العائلة الغنية في الاسماعيليه. هو دار الاسم الخماسي سقيع، بدلو شقيع. شقيع هذه عائلة مرموقه، عندها الباع وكامل في الاسماعيليه. donc هو استعمل الاسم الخماسي باش ي couvrir. بصح بيناتنا كي نروح للبلاد، وعلاش j'ai besoin نغطي روحي وانا الناس ما تعرفنيش؟ je suis pas censée الناس تعرفني. est-ce que فيما بعد راح نتكشف ولا est-ce que فيما بعد راح يديروا عليا l'enquête؟ c'est sûr. لا. donc انت علاش تبدل اسمك؟ انت whether سميت روحك شقيع او سقيع، انا ما نعرفكش. لو قلت لي شقيع حقول لك شقيع، لو قلت لي حمدي مرزوق حقول لك مرزوق. لا، وشوفي الاجابة. اثار، على بالك اثار الشكوك حوله. استنى، والاجابة تاعو كيفاش يستهزأ: وانتم تعرفوا حاجه؟ انتم ما تعرفوش الاسم. هذيك خليها في الجزء الثاني تاع الفيديو، خليها في كملي دوكا واش تعرفي الاخر، من بعد ساهل. يعني هذو هما المعلومات. هذو هما المعلومات. المستوى تاعو الدراسي يعني. انا دوكا سني، دوكا انا نقول لهم للناس واش ازعجني. انا واش ازعجني من الموضوع. هي انه كاين تجارب سابقه لتجارب شجيع. شجيع خرج ولا سجيع خرج ودار des vidéos هكذا، بداها بالقهوة اسبريس لا شويتو، دار حتى الكياس تاع الحمام. واش دخل الكياس تاع الحمام؟ شوفوا المواضيع التي يختاروها. خلافي مع جاري، وعلى بالكم طنانه هذيك العناوين، توحي لك بانه ولا بانه كاين دبزه في الطريق، وهي مع الاخر يقول لك لا هادو الناس طيبين قوي. déjà كلمة ناس طيبين قوي عندها la connotation تاعها، ناس طيبين اكثر من اللزوم عندها la connotation تاعها. انا نعرف المصري très très bien، انا كي نهضر مع مصري على بالكم يقول لي احلفي لي انك مش مصريه. علاش؟ tellement نفهم لهم حتى هذوك بعض الكلمات ما هايبر وكذا ومستكانياس ومش عارفه، والكلمات هذوك العميقة نعرف لهم avec le temps، تعلمتهم من الافلام، من عادل امام، من المسرحيات، من كذا. انا عمري ولا تنقلت لمصر، ولكن اهتميت بالمسالة المصرية منذ ام درمان، قلت لكم avant. انا واش ما عجبنيش كانت تجربة تاع طاش مطاش في العربية، المملكة العربية السعودية لمدة 18 موسما متتابعا يدرسون طبيعة الإنسان السعودي. نفس المخرج واسمه الملا normalement، هو درس طبيعة الإنسان السعودي وأعطاها في rapport، راكم عارفين لمن الجلبة المشاكل، وهي يعني اللي راهي قاعدة بزاف في المملكة العربية السعودية. داروا الدراسة هذيك، نشوفوا باللي بعد تعيين ولي العهد ولي العهد ولا ولي العهد ولا يبدا يخدم، بدل المملكة العربية السعودية معالمها تماما، وعرفوا السر. c'est-à-dire من مجتمع ديني مكبوت نقدروا نقولوا، parce que كاين نوع من الكبت، الى مجتمع اخر زهواني، البارات الحلال، هيئة الترفيه في بلاصة هيئة الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. حصلوا يبدلوا هذه بهذه، هذه بتلك، هذه بتلك، هذه بتلك. راهم يحوسوا يديروا la même. كانت تحت امرة جاك عطالي. جاك عطالي هذايا c'est un juif اللي هو كان تكفل بتربيه العاهل. المهم احنا ما دخلناش في هذه الامور، امور داخلية للمملكة وحدهم براسهم، كما يقول لك الله يسهل على كل واحد. mais حبيت نقول لكم بلي التجربة هذه تمت اعادتها même هنا في الجزائر. حاولوا، ما نعطيكمش المسلسل واشنو، ولكن حاولوا يديروها، بصح وشنو؟ الشعب الجزائري تاعنا على قد ما هو واضح على قد ما هو غامض، يعني ما تقدرش دير 100,000 مسلسل، وكل الجزائري عنده خصوصية ديالو، هذه اللي سلكتنا يعني بين الناس. و en plus الجزائري يسافر يخرج برا يعرف كاع الطبائع نتاع الناس. نعاودو نوليو للساقع. alors l'Express دارها، دار accident مع واحد دارها، يطلب على شقه ايجار في les alentours de حيدرا، وهو il ne travaille plus، on le voit plus في الشروق لسبب ما، ولا بالك ما غانش نتبعو الشروق، je sais pas، بالك راهو يخدم. دار فيديو غطاه. شحال انت الراتب تاعك انت باش تكري شقه وتحوس على شقه تاع 5 ملايين؟ مانيش نقول باللي ما عندوش حق انه يدير هكذا ولا كذا. ثانيك en plus هو في الفيديوهات تاعو بعد واش ولا يدير؟ ولا دخل في السلك نتاع محمود ابراهيم وتاع حجازي، يروحوا للولايات، التنقل بحرية كبيرة جدا. يعني وسناو كي قال لك انا نبروموتي سياحه، انا هذه دخلوها لي في راسي، كيفاش بلاد كما قلت الخبزة تاعها في السياحة بامتياز، حنا وما عندنا البترول، الغاز، عندنا بعض الحاجات، حنا رانا داخلين حتى في منظمة الاوبك، ماشي هذا هو المشكل. نتايا ما عندكش غير السياحه، ما عندكش ثروات، علاش تجي تبروموتي لي بلادي؟ انا بلادي ما راهيش معوله انها دير السياحة الخارجيه. بلادنا العام اللي فات دارت سياحة داخلية نجحت لها، جاو بعض الليبيين، جاو بعض الاخوة كما يقول لك الاشقاء العرب، mais sinon ما فتحناهاش على الواسع يعني. والجزائر ما تحتاجش للسياحه، وهذه سياسة تاع دولة كما يقولوا. انت تبروموتي وبعد تكتب العنوان سلبي، ومن بعد هذاك العنوان السلبي عندها الحق اختي، قالت لك لا ترجمه لا الكلام هذا كيفهموه الناس كامل، c'est vrai المصرية ما يفهموهاش الناس كامل. شوفي. حتى طريقه la présentation كلها فيها نوع من الاهانه. ها الجزائري منيرفي، ها الجزائري كذا، ها الجزائري وكان ما يشربش قهوة الصباح. وكان ما يشربش قهوة الصباح يطرطقها. يا خويا انت même انت قعدت 10 سنين معانا، هذا لا يعطيك الحق. لو كان نضرب 70 سنة مع ناس نقعد نحكم بلاصتي. قال لك الضيف ضيف لو كان شتا وصيف، هذه معروفه. وزيد en plus كيفاش تعض اليد اللي تتمد لك؟ puisque النهار اللي حطيت ال répondage تاعك، يعني الرد نتاعك على الانتقادات اللي الناس عندهم الحق، تقول لكم اختي واش كتب. يعني والله اللي يقراه يقول سبحان الله، تقول ما عادش في وسطنا. قولي لي راكي متاكدة منه parce que على الاقل كلهم قراوه، اغلبية الناس قراوه. voilà، نقولوا باش نكونوا précis في الموضوع. الخنازير، كلاب. ما تحشموش، ما تفهموش، ويخلط كلمة جزائرية مع هيا كلمة قولي لي مصريه. دوكا واحد يعض اليد اللي تمدت له. حنايا محمود ابراهيم كاين بزاف قالوا لي، دخلوا لي في هذيك الاولى، قالوا لي لا لا بنيتو انت كي قال لك مقروط. لا يا خويا يا خويا، انا ما قلتلكش كي قال شبعتونا مقروط برك. طريقة هذيك اللي قال كانت طريقه كيما نقول لك، هذيك c'était un indice، يعيطوا له le lapsus révélateur، يعني الكلمة التي تفضح كل شيء. انت ساكي راك عايش في وسطنا وراك عاجبك الحال et tu comptes pas partir، c'est ça le plus important. le plus important يعتبرنا خنازير حاشا قدركم، ويعتبرنا كلاب حاشا قدركم. ومش اللي ينتقدوا، bien sûr اكيد. الاخرين قال لك رسالة شكر للجزائريين. شوف، وخرجت واحد المصريه، راهو في مصر ثاني راهم استلمونا، قال لك طريقه ممنهجه دنيئه اللي طرد سقيع. ليه هو سقيع ماشي من نيتو يدخل بلادو ولا كيف هو؟ ويا سيدي même يعيش طول عمره. اللي مش عاجبه يخبط راسه في الحيط. ايه، واللي مش عاجبه يخبط راسه في الحيط. ايه ده؟ قال لك هو لا خيرك ولا كفاية تشروكو. يعني انت هنايا استقبلوك، عطاولك salaire، والله تزيري ما يديه بالكم في علمك. تعيش في حضره، ماشي كاع الناس تعيش في حضره، باش نفهموا. كاين ناس مسؤولين ما يعيشوش في حضره، باش نقولوا لك الصح. هاك عايش مليح، هاك عايش حياة كريمة في أحسن وأرقى مناطق العاصمة اللي هي الجزائر. أما در des choses أنت عارف تقول أباك الانتقاد، ما كاش فينا اللي ما ينتقدش. وثاني كاين واحد النقطة نهو عليها الإخوة، يعني اللي بحثوا مليح في هذا الشيء. مثلا نهار فتح الموضوع تاع الجزائر والمغرب، كي انتقد زعماني بين قوسين وحط تحتها ألف خط، انتقد المغرب، بعدها بشوية دار فيديو يعتذر وما على باليش انا واش. بصح الجزائريين يا حيوانات يا كذا، ما كلفش même pas خاطرو يعتذر وصف الناس اللي المغاربة اللي انتقدوه، جاوبهم بكل احترام بفيديو. لا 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 لا. احنا شوفي. الجزائريين اللي انتقدوه لو عايش في وسطنا يقول علينا خنازير، يقول لا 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 لا، شوفي دوك هذيك خنازير وكلاب، هذا يدل، قال لك كل اناء بما فيه ينضح. شوفي، انا ماشي هذه اللي زعجتني انه المسالة هذه شميت ريحتها اصلا في التصفيات للمونديال وفي la CAN، كيفاش تفاهم القجع مع المصريين، مع الاتحادية المصريه، على روس الباقيين، وكيفاش داروا le système de quota في كره القدم. انا من هذو داروا système de quota. الاتحادية الجزائرية c'était la seule اللي ما كانتش عارفه ولا كانت عارفه وطنشت يعني. لا، لا، parce que شاركوا. لا لا، parce que المشكل ثاني كان داخلي، يعني باش ما طلعتش ما طلعش. يمكن الاتحادية وحاجه علاش تنتقد لي فيه بالماضي؟ ما تمسش بالماضي، بالماضي كما يقول لك. اقبح الاوصاف. المدرب تاعنا احنا الجزائريين احنا اللي نقبلوه وحنا اللي نرفضوه، ياك هكذا؟ لا، الشيء سمحي لي اختي. نقولوا بصراحة بالماضي. حبيبي، انت واش دخلك؟ واش دخلك؟ شيء اللي انتم كي تستعملوا كلمة حبيبي هذه ماهيش حب. استنى، اكيد. نقول حب. شوف، قال لك انت قيمة بعد انت قمامه. استنى، اسمحي لي. قلتها المرة اللي فاتت في التحليل الكلام. سمحي لي نقاطع كلامك بلا سب. يعني بعد ما عرفنا المستوى تاعو الدراسي، عباك كيما يقول لك انت ما راكش خريج اعلام، كيفاش t'oses تقيم ناس في الاعلام وتقول هذا لا انت كذا وانت كذا؟ شكونك انت؟ انا شوفي اختي، بعد سنوات من قعدت معاهم، تخيلي قعدت مركزه عليهم. المصري للاسف للاسف الاعلام، يعني نهضر على الاعلام، ما نهضرش على الناس، الشعب ما دخلنا فيه. الشعب المصري ما نهضر عليهم. لا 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 لا، حاجة حاجة حاجه، لا لا لا، هذو الناس راكم عارفين في المعمعة داخلين. عندهم واحد الطبيعه، هو اصلا déjà il se met، il a une opinion trop forte de lui-même، c'est-à-dire عنده راي في نفسه كده، عنده حته، لا لا، عنده هذيك الحتة تاع انا عالم، انا عالم، انا ما ببررش، يعني حتى ما بغلطش وما ببررش وانا سوبر ستار. عندهم ال star system. حبي حبي سقيع، راك وحدك يا اخويا، راك وحدك انت تفهم دوك الجزائريه، راك وحدك ما تقدرش تدير le star system. شقيع نقول لك واش صرالو، شقيع طلعت له في الراس parce que الناس يتبعوه، تسامحوني يعني ما عنده حتى محتوى، هو مصري. الطبيب هذاك قال لك لا حتى مستوى، تهضر لي على الكياس، هذا مش مستوى ومش محتوى. مقروط. ما عندكش محتوى. المقروط والزلابيه والبقلاوه هبلت عليهم. كل بصحتك، اشري وكل بصحتك ولا يهديوك الناس. انت يرحم بابك، دار فيديو راح لبس، شوفي. تروح تجيب لي الكياس تاع الحمام ودير تصويره 3D زعما تعيط طرطق. في تركيا معروفين الكياسين الاتراك، مالا انا ما هضرتش على الكياسين الاتراك. بابا، قولي لي لا هذا محتوى؟ راح دار فيديو complet على عفسه، واش راح دار؟ راح لبس هذيك الاخرى تاع الكمامة تاع اسمو، دار نواظر كحوله، دار كاسكيطه، لبس جاكيطه خشينه، قال لك شوفوا الشعب الجزائري كله مخابرات، عرفوني حتى وانا متنكر. هذا محتوى تاع فيديو؟ إبان نحكي لك، هذه حكيتها في الحلقة الاخرى بس نعاودها باختصار. واحدة صحفية تقول لنا راحت لمصر، حطوا لها امين شرطه من نهار هبطت في المطار حتى نهار اللي عاودت ولات للمطار. امين شرطه بلبسو. حنايا الناس راهي تستقبلك مليح وما تبينش هويتها، انت ماشي شغلك. اذا كنت réglo واذا كنت انسان مالكش حاجة ومالكش فيه، يعني نقول له بالمصري مالكش فيه، هو يفهم واش معناها مالكش فيه. خلاص عيش كما قالت له هذيك الجزائرية في السويد، يعطيها الصحة، قالت له خويا، قالت له واحد ما قال لك quitter l'Algérie، بصح علاش تروح بلا كي بتخربش قطة خربش هنا تحبس، parce que الجزائر من حقها انها دير التحريزات الامنية تاعها. انا وصلنا للمسقي في الله، انا وصلنا للمسقي vraiment، وهما ما همش حابين يحبسوا. وانا شنو l'indicateur؟ شنو هو l'indicateur تاعي؟ L'indicateur تاعي فواز وعبعال، ها دي سبونج بوب هذاك عنده راس تاع سبونج بوب، تشوفي كيفاش يهضر علينا. هذا سقيع راهو مخفف، راهو vraiment شرب العسل في الماء، محلى في الماء، ماشي كيما الاخر. على بالك عبد العال كيف يدير؟ ها فواز وعبد العال. فواز هذاك déjà le fait qu'il est au Maroc déjà ça te montre كيما المعارضة تاعنا كيف كي يكون في الماروك تفهمي خلاص او معاهم واقف معاهم كيما محمد مصري. Voilà، معليش هذاك شوفي هذاك رايه هو حر فيه، كما قلت ما ندخلش روحي. ثاني نعاودوا لواحد. بصح تكون داخل للتراب الجزائري وتحب. وحاجه، علاش ركزتوا على النساء؟ علاش ركزتوا على النساء؟ صح. علاش دير casting؟ هذاك bloc، هذاك راد bloc، هذاك واش دار عليه؟ دار عليه ملاحظه، قال له علاش دير casting pour une fille، une belle fille؟ Pourquoi tu as besoin d'une belle fille؟ واسناو وعطى شروط، تقولي هذا راح يدير. طويله، عينها خضراء، لازم تكون شابه، لازم تكون. شابه وبشروطي وشروط. شروطك اللي عشان تتجوز تقدر تشوف طفله. وزيد حاجه، راك متزوج وراك مطلق من جزائرية وعندك طفل. وحاجه انا هذيك الجزئية تاع طريقه رخيصة وممنهجه عشان يطردوا سقيع. الدولة الجزائرية كنت تحب تطردوا طردوا، وما عنده لا الجنسيه، وهو مقيم من 10 سنوات مثلا، ولكن على فترات متقطعه، انا متاكدة من ده. وزيد حاجه، ليش لما تيجوا للجزائر توليو قلالة ادب؟ وسك السنة وسك راهم خرجوا بلاوي على هذوك محمود حجازي ومحمود ابراهيم، راهم هنا، راه كاين بزاف ناس خرجوا فيديوهات، يعني اللهم عافينا، احتراما للمشاهدين ما نقدرش نقول واش كاين، راهم كاين فيديوهات ويقدروا يشوفوهم. ثانيا l'aspect technique، donc حنا كيما نقولوا نعرفوا واش معناها، كيما نقولوا. باينة. الله يبارك كصحفيه ولا صحفية. باينة. نعرفوا. باينة باينه. لا لا، en plus même الانسان العادي اللي ما دارش صحافة قرا médecine يعرف. اي واحد، شوفي، اي واحد أي حتى ما واحد. يعرفش في التليفون يفهم. يركز برك، التركيز هو مسالة تركيز برك. شوف شوف، donc انت تحت promoter سياحة البلد، تصور بالتليفون، لا مونتاج، filmé، ما كانش حتى حاجة تبين انك راك تروج. ثانيا ما كانش حتى ترجمه في الفيديو تاعكم، العناوين تاعكم مبهمه، طريقه التصوير رديئه، حتى لا. لا لا، وثاني remarqu يتهم كاين كلمة مصرية واسمها مرحرح. اه، مرحرح قوي. مرحرح، واخد راحته قوي قوي يا سجيع، يعني وكأنك في بلدك. مثلا كي راح الواد سوف، راح الواد سوف، انا واد سوف والله غير بلادي يا اخي، والله غير خلعت كي شفت بعض المناظر. الله يبارك. كيفاش مسكمه. ما شاء كيفاش الله. منظمه. ناس واد سوف انا نعرفهم، خدمت معاهم، des gens bien. ما شاء الله. الله يبارك عليهم. بس انا يا صبري انا واش ضحكني، تدخل القهوة تقولي انا واش فهمتها؟ فهمت باللي واد سوف ماهيش لازم ما تكونش فيها قهوه. يعني فهمتيني؟ هو فيه هنا كده؟ وفي خيمه. هو في كده. إيه. لا، شفتوا لا، لا. الخيمة دي؟ شفتوا المنتجع السياحي ده؟ شفتوا احنا المنتجعات السياحية السفرية في الصحراء قليل شوية، parce que علاش من الناس ما يروحوا لهمش، يروحوا في الشتاء شغل خطرات، ومع دوكا أوفر. اللي رانا في هم كبير، وكما يقول لك خلاص الدنيا راهي شوفي. ربي يجيب الخير. شغلي الناس ولات ما تروحش. على راي المصريين بيأفور، يعني يضخم عشان يأفور، يحوس يفهمك من هذاك ي promoter، كي يقول ما لك عندكمش واحد. والله je m'attendais pas à ce que يكون قهوة لا عندكم. وتسوف كاين طريق. وكاين نقطة يا ثانية. كاين حمام. سمحي لي. كيما احنا حمام المسخوطين معروف. اسمحي لي. راح بدا يطلع ويهبط. اسمحي لي قطعت كلامك. هذاك ت promoter ولا راك اسمحي لي تضحك قطعت علينا؟ كلامك. بالعكس، حتى les vlogueurs المغاربة اللي هنا في الجزائر يديروا la même chose. البارح شفت واحد الفيديو، نفس السياسه، نفس التكنيك، يحبوا زعما شغل يضربك بالنح، زعما عندك انتم هذا. لا لا، شوفي، تزيري يضرب بالنح على روحه. ماشي بلادي. جزائري. بلادو. مغاربة مغاربه. هذا المغاربة هذوك. ثانيا كاين حاجة استوقفتني في الفيديو تاعهم. هذوك الذرة تاعنا المرة بلا طعام. شوفي، كامل استوقفتني حاجة في الفيديو تاعهم، كي شجع، كي محمود ابراهيم، كي محمود حجازي، كي علي سعيد، شغل شوف شحال الوقت لحقنا باش ما نكثرش على الناس. هاو خيتي. كي شغل تحسيها دراسة استقصائيه. Par exemple يروحوا البلايص، هنا ما نقدرش نعدي عشان منطقة عسكرية تاع بالك وانا في هضرنا فيها المرة اللي فاتت، هضرنا. شو هي ولا بسهولة التنقل، سهولة التنقل، شو c'est quoi ça؟ على بالي بلي. شوفي، حنا كيما قلت الدولة تاعنا الله يبارك، على بالي بلي ماهيش غافله على des détails. كيما وحده كتبت لي، قالت لي على بالك الدولة راهي غافله. قلت لها اختي ماهيش غافله، الناس راهي عامله تهضر. يعطيك الصحه. حنا جينا باش نعمل l'accent parce que الراجل دوك ولا يسب فينا، يسبك في بلادك. وين صرات هذه؟ وانت يا وين؟ انا قلت لك انا سمعت عبعال وفواز فهمت. اه oui. بصح السيد هنا في الجزائر ما راح. استنى نعطي معلومه، كلهم سبحان الله. خيطهم مربوط، حتى اللي راهم هنا في الجزائر خيطهم مربوط مع اللي في جوايح اخرين، يعني انا على المصريين هنا ولا هادو. لا لا، والتركيز الايام الاخيرة تاع هذوك تاع محمود ابراهيم وكذا، مش عارفه est-ce qu'ils sont encore là ولا. والله ما على بالي انا. علاش يحوسوا يبينوا باللي المراة الجزائرية متلهفه على الزواج بمصري؟ لازم نوضح هذا. المراة الجزائرية ما تتلهفش. يكون في علمكم باللي المراة الجزائرية اللي يتصل بها هو مصري، ماشي العكس. عادة شوف في اغلب الاحيان، و même هذو كي يتصلوا بهذو المشاهير اللي يتسماو مشاهير، يعني هي كي تتصل به زعما genre يعجبها في الهضرة ولا يعجبها الاخر. دوك طفله ما عندهاش اخلاق، دوك هذيك ما نهضروش عليها، هذيك ما عندهاش اخلاق مع الجزائري، ما عندهاش اخلاق مع المصري، ما عندهاش اخلاق حتى مع الشينوي. بصح راني نهضر على البنات اللي مسكينه تحب تعمر دار normal، حبت تتزوج. على بالكم كبرنا على المسلسلات المصريه، كبرنا على الافلام، كبرنا عندهم فكرة خاطئه عليهم. ولازم على بالكم تشدوا الشق السياسي من مصر باش تفهموا شنو هو المصري. كاين ثاني واحد النقطه، هما لصعوبه الفيزا تاعنا راهم حابين يديروا هذا السياسة. لا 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 لا، صبري صبري، ذريعة الزواج هذه راهي عندها زمان. انا نذكركم باللي المصري عنده هذه وماشي المراة الجزائرية اللي دخلها في الوسط. نعطيكم الاثبات. على بالكم باللي est-ce que على بالكم باللي كاين 15,000 مصري متزوج من اسرائيليه، وعملت الدولة المصرية على أنها تزوجهم وتوصلهم لآخر. وعملت الدولة على بالكم الصوص القراصنة في باسينا أنهم يدوا من الكيان، يعني من التركيبة تاع المصرية، ويزوجوها بإسرائيلية. ما تقولوش شكون يحكم في الدار، راكم فاهمين. donc هما هذا الاختلاط واش حابين؟ هي من مبدا نتاع زمان، واحد le leader égyptien كي جا لهنا واستقبلوه رئيس من الرؤساء، قالوا الجزائر جميلة تكفيكو تكفينا، ما قالش même pas تكفيكو تكفينا. وتكفيكو. تكفينا وتكفيكو، ما قالش même pas تكفيكو تكفينا باش تجعل الميزان. donc على بالكم نتوما اللي ما راكمش عارفين ثانيك، مصر كدولة يعني تحب تروح تستثمر في البلدان، استثمرت بزاف في البلدان. يكون في علمكم من وقت عبد الناصر حتى لدوك استثمرت بزاف اقتصاديا في البلدان الافريقيه، ولكنها ما نفعتش البلدان الافريقيه، نفعت نفسها. معروفة هي، على بالكم la réputation تاعها هاي ليك، حتى في الاتحاد الافريقي المكانة تاعها ماهيش، يعني المشاكل اللي عندها في سد النهضة وعندها في كذا، هي راهي تحوس تصيب des débouchés كيما الاخرين. هاو شوفوا المغاربة يسبوا فينا نهار كامل، دوكا كي يلحقوا الازمة خوشنا الجزائريين سلكونا. لا لا، ماشي هكا، العلاقات لا تكون هكذا. وزيد الجزائر ومصر دائما كانت علاقات طيبة بيناتهم، يعني à la limite كي يدخلوا انا اللي مانيش متاكدة منه، est-ce que راك تخدم لصالح مصر ولا تخدم لصالح واحد اخر؟ C'est ça le problème. est-ce que tu travailles pour الكيان الصوص ولا tu travailles للقراصنه في باسينه ولا مع باش شكون؟ حتى كتبتها في واحد من المقالات تاعي، ماناش عارفين التوجه تاعهم. اي. ايه، وشنو هو؟ علاش تحوس تسب في البنات الجزائريات تاع سعرهم بسعر وحدهم؟ شوفوا نعطيكم اكبر اثبات اليوم صرا كيف يحكموا حكيمي، يحكموا سعد المجرد، ومن بعد كي يحكموا un joueur algérien comme par hasard تاع كاع كيف كيف سعرنا بسعر بعض، يتهموه بنفس التهمة اللا اخلاقيه. في وبعدها بنهار ولا وبعدها بنهار راكم عارفين شكون شتي هذاك اللي اسمه شتي. لياس شتي. لياس شتي، في club français، alors ما فيش حد احسن من حد. واصلا سقيع عنده طبيعة هذيك، يحوس يرسخ كلمة ما فيش حد احسن من حد. انت يا دوك الا جيت normal ما على حتى تسب الناس، الناس من حقها انها تنتقدك. انا la dernière fois، الحلقة اللي فاتت، تنتقدوني على واحد الحاجة تموتوا بالضحك. ناس دات جمجمت لي، بعثت لي في الاخر انت منافقه. شكون المنافق؟ كي دير لي j'aime ومن بعد تبعث لي في الخاص منافقه ولا le contraire. راني بلبوتشي، راني بلبوتشي باسمي. انت راك مور الشاشه. شكون اللي شجاع؟ انا؟ شكون اللي ساقيع، انا ولا انت؟ انا اللي ساقيع، انا اللي وليت ساقيع شاقيع parce que راني نبان بوتشي، راني نهضر في كلام كيما يقول لك، مانيش نقول لك بلي راني نقول super chose ولا كامل. انا راني ننبه كيما الاخرين ونبه سنة. كاين اللي سبقوني، كاين اللي كانوا قبل مني، كاين اللي خدمتهم هذه. راهي الحملة في انا صحفية اعلامية نحلل في الكلام، هذا ما كان. شوفي، يعني للمتابعين تاعنا، راهي الحملة الحمد لله في عامين ونص، انا وحده راني بديت الحمله. وحاجه الحملة ما تشدش اكثر من عامين لو كان ما كانش ان ان صح. كاين انن، ماشي ان وحده تحت تحوسي على casting تاع طفله. بالك انت رغبتك في الزواج وكامل حتى تولي تشربي، البنات يجوا يجروا موراك وخارج من الحمام، خارج عريان، وش وينك حاسب روحك اخويا؟ راك حاسب روحك في الزريبه. شوفوا، الحملة عندها سنتين ونصف، بدات من هذا الشجيع، هو اللي دار كان القنبلة اللي فجرت كلش. انا parce que ما يشدش لسانو. ما remarquيتو. يشدش لسانو. انا وحده راني في عام وعباك ونص. واثق من نفسي، عنده واحد الوثوق في النفس أنا عميق. وحدة راني في عام ونص وراهم الله يبارك انضموا جزائريين من صحفيين اعلاميين من كل العالم، راهم دايرين نفس الهاشتاج ونفس الحمله، على ماشي فقط المصريين على فكره، على هاد الناس اللي يدخلوا هكا الجزائر وزعما يحبوا. انا هدرت السنة وما هدرتش بس عن شاقيه باش نختموا الحلقه. هدرت على بنانكو، هدرت على هذاك السعودي، هدرت عليهم كامل. انا فواز، وحده سبتني قالت لي ما هدرتش على فواز وعبعال سبونج بوب. قلت لها انا ما هدرتش عليهم، انا واحد ما يطأش قدمه هنا في الجزائر ما عندي ما ندير به، يقعد يعوي كالكلب كالهوهو، فهمتوا؟ حاشاكم وحاشا قدركم، يقعد يهوهو. وانا كي يكون ما دخلش الجزائر والله ما على بالي به، parce que كاين بزاف دوك تلتهب بمن تسكتي من ولا تسكتي مين، شكون تسكتيه، شكون اللي تخليه. وزيد كاع البلدان عندهم ناس هكا يبعثوهم لهم باش ينتقدوهم، c'est comme ça. وعلى بالكم مسلنا الغربي راه معمر، يعني ما عندي ما نقول لك، استقبلوهم كامل، هما مش لاقيين الرضا ياكلوه، يعني سبحان الله عايرونا بالمطيشه، كم تعرفوا القصة كامل. المهم اليوم درناها للسقيع، المرة الجاية ان شاء الله نهضروا على الافارقة والمخطط من 2016 2017. نقول لكم مع السلامه، السلام عليكم، إيه مع السلامه.